اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ وجينا في فيديو جديد وفي وصفه سهله وبسيطه جدا وعلى قد الايد، مع ان النهارده يا جماعه ما عادش فيه اي حاجه على قد الايد، كل حاجه بقت غاليه. ربنا يطلعنا منها على خير، وندعي دعوه حلوه لاخواتنا في فلسطين كده عشان الحال بتاعهم، وربنا ينصرهم ان شاء الله ويحسن احوالهم. تعالوا كده نشوف الوصفة بتاعت النهاردة. نزلت كده بالزيت بتاعي، ما ينفعش ان انا استخدم سمنة في الوصفة بتاعت النهاردة. وصفة النهاردة عبارة عن مكرونة بالصلصة، بس عايزة اقولك اكنك بتاكلي كشري مصري. هحمر البصلاية بتاعتي دي جدا النهاردة لحد ما اغمقها، بس ما تحرقهاش، غمقيها وما تحرقهاش. نزلت كده بالزيت بتاعي، خلي بالكوا الزيت بتاعي مش غزير ولا تقيل، بس هو مش عارفه عامل رغاوي لا، بصراحه يعني مش عارفه البصل عشان متقطع على الايد فيه ميه كتير ولا عشان ايه بالظبط. لا اله الا الله. هنحمر البصله بتاعتنا جامد كده بس مش هنحرقها، خليكوا واقفه وايدك فيها كده على طول، تروح وتيجي فيها. انا واقفه جنب البصله وايدي فيها، بس بدق او بعمل توم مهروس في الهون فريش. بعد ما البصلة بتاعتي احمرت كده، على قد ما بتحب البصل بقى في وصفة النهاردة دي هتحطي بصل، كتري وبلاش تستخسري. نزلت كده بمعلقة توم مهروس ورشة من السكر. رشة السكر ديت ليه؟ هتكرمل البصلة معايا، وفي نفس الوقت مش هتديكي حموضة بعد ما تنزلي بالطماطم وتسبكيها. رشة السكر بتمنع الحموضة. نزلت بالطماطم بتاعتي كده، الطماطم جميلة وحمرة جدا، مش محتاجة صلصة معلبة ولا اي كلام من ده. اساسا ما بحبش الصلصة المعلبة في اي اكل يا جماعة. الله اعلم معمولة الصلصة المعلبة ديت ازاي، بطماطم معفنة مش عايزة اقولك. نزلت كده بالكمون وفلفل وكزبرة ناشفة. مش هحط اي حاجة في وصفة النهاردة غير الثلاث بهارات دول مع التومة. لما نزلت على البصلة عايزة اقولك اكنك قاعدة مع طبق كشري، طبق عفوا صلصة تبع الكشري المصري بالظبط. ودي الطماطم بتاعتي اللي باقية حطيتها على النار زي ما هي، بدون اي مواد دهنية، بدون توابل، بدون اي حاجة. التسبيكة بتاعتي اتسبكت ولقيتها كتير كمان، نقصت منها شوية على جنب في حتة بلاستيكية كده. دي المكرونة بتاعتي، وهحط عليها مكرونة عادية. طبعا مية سلق المكرونة بحط ملح، وبحط معلقة زيت عشان المكرونة ما تلزقش في بعضها، وبحط نص ليمونة عشان تحافظ لي على الحلة الألمونية بتاعتي دي، بتخليها بيضة زي ما هي. طبعا ما كنتش مكتره ميه المكرونه قوي، وهتلاقوها نشفت معايا دلوقتي وهي بتغلي، بس انا عاوزه المكرونه بتاعتي تستوي 80% 85%. ما تسلقهاش جامد جدا وما تسيبهاش، انت بتمسكيها زي ما انا مسكتها كده، حبيت المكرونه في ايدي لقيتها حلوه مستويه شويه، عشان يعني مش هرددها كتير يا جماعه. نزلت بقى تحت الميه الساقعه كده من غير، انا قلت لك انا كنت معوله ميه المكرونه اصلا، ولا بدون مصفى بدون اي كلام من ده. حطيت الغطا بتاع الحله كده وصفتها، مسكت حلتي بفوطين وصفتها. طبعا عارفه ان صوت الشغل او صوت الخربطه تقيل عليكم شويه، بس صدقوني الفيديو جميل جدا. نزلت كده بمعلقه زيت، هنحش نص الليمونه ديت عشان نفرفر المكرونه بتاعتنا عنا نحطها في الصلصه. التسبيكه بتاعتي كانت اتسبكت ونقصت منها شويه لحين ما احتاجتهاش خلاص. زودتها كده ملح ورشه فلفل اسمر بس عشان تديني الطعم الكشري المصري. طبعا بدون رز، بدون حمص، بدون رز بشعرية الكلام ده. انت هتعملي الوصفة المكرونة دي واكنك بتاكلي في طبق كشري مصري. اسمعي كلامي وجربيها وقولي لي ايه رأيك في التعليقات. ولو جربتها ما تنسيش اختك في التعليق وفي اللايك الجميل اللي زيك، وحياة القلب اللي قدامكم ده. ايه رأيكم في القلب بتاعي دوت يا جماعة؟ قدميها بقى بالشكل اللي انت عايزاه، تحطها في طاجن، حطها في طبق. طبعا بقولك هي بتغلي قدامك اهيت والنار عليها، اسيبها دقيقة او اتنين واطفي عليها على طول لو انت سامعة صوتها وهي بتغلي والكلام ده. وده القلب بتاعي، وهتقدمها في طبق. عندك رشة بقدونس، سايبة بصلاية من اللي متحمرة مصفياها على جنب وتقدميها على وش الطبق براحتك. قدمي في طاجن براحتك، في علبة معلبة براحتك. احنا قلنا قبل كده قدمي بالشكل اللي انت عاوزاه او بتحبيه. طلع بقى المكرونة بتاعتنا في الطبق وعلى بقك وبألف هني.
يلا بقى، لو عجبك الفيديو ما تنسنيش في لايك وفي كومنت حلو منك، واشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامة.